اهلا وسهلا البنات، كديري لاباس السلام عليكم. عليكم؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ كاين شي خروج ولا والو؟ دايرين مع الكورونا، والله الا كديرين مع كورونا، خصنا دابا هذا نقولوا ليه عهد كورونا. والله الا عام كورونا. ياه الله يلا، شنو غادي ديري لنا اليوم ليلى؟ حل غادي وجيبه ناخد زوينه. لي بات هادو على شكل كوكياجه. هذه اكله ايطاليه. اييه على شكل كوكياجه، غادي نعمرو بالكفته بيشاميل مع البيشاميل وبلاصوص طوماط باش غادي نغطيهم ونديرو الفرماج من الفوق وتكراتينا صافي. اوكي وحنا نتبعونا مع الاكله ان شاء الله. اييه دابا شطلت لنا شويه البصله، واحد البصله وواحد راس تاع الثومه والقزبور والمعدنوس، غنحتاجو الفرماج والتبزيرات نديرو في نفس الوقت ونوريكم كيفاش الطريقه. المهم نقولهم باش نعاودو ثاني وانا كنحتاجو غير البزار والملح، هادو هما اللي مهمين، والاوريغانو داك الزعتر والكوزه اللي غنديرو في البيشاميل. اييه وهذا الحار اختياري، اللي بغا يديرو يديرو، اللي بغاش يديرو ما يديروش. غنديرو غير شويه مع الكفته صافي، وهاديك زويته وهادي الزيت صافي، وهادو غير باش نديرو البيشاميل. لا كريم فريش والحليب باش نصابو البيشاميل صافي. يلا البصله هو اللي متشحر، الكزبر تا كاع نشحرو شويه عاد نديرو، ونديرو على كراس التومة والبصلة. نديرو نديرو شوية عندي شوية أنا ليلى، نديرو شوية زيت باش غيتشحرو، نديرو غير شوية حيت الزيت فيها مشحنة. صافي درتي داكشي يتشحر. غنديرو شوية الملح، شوية الملح دابا نديرو مع البصلة، عاد نزيدو باقي شوية مع الكس. صافي نخليوها تشحر، وهذا الماء اللي غادي نسلقوا فيه. درنا هنا شويه الماء نسلقوا فيه لي بات، غادي غير الملح، ولكن غادي غير ندوزوهم فيها صافي، غير باش يطلقوا صافي، باش يطلقوا صافي. جوج دقائق، جوج دقائق هي هي دبلات شويه بصله ونزيدو كفته ونحلوها. صافي دابا حليناها شويه، هي تحلات، نزيدها شويه البزار، شويه بحار، وشويه الزعتر، نزيدو القزبر. نزيد واحد حق تاع مطيشه صغير، راه ما قلناش قبيله في المقادير، حق تاع مطيشه صغير. حنا غلطنا الكفته تبقى مجموعه، ماشي تجي ميها ولا خلاص نعمروها في الفيديو، نعمرو بهم هذوك الكوكياجات. صافي نخلي هادشي كلشي يندمج مع بعضياته. غادا تلحفو من مطيشة، من مطيشة غتبقى أطر لاصوص، غنديرها فوق من لي كوكياج من يستفون في الطبسيط. غادي نخلطو مع شوية البيشاميل. باهي غادي لاصوص طوماط باش نغطيو دوك الكوكياجات من الفوق، وندير فيها واحد المعلقة ديال البيستو، دوك لاصوص لي كنصبو بالحبق، حيت حنا ما عندناش الحبق فريسكو، يعني باش نديرو فيه الخي، غنديرو فيها معلقه ديال البيست ولا جوج معلقات كاع، باش كيعطيها كيعطيها مذاق زوين. الحبق تيبع على صوص الطوماط كيجي مذاق زوين. صافي نحركوهم ونخليوها تغلى. صافي من هي وجدت لاصوص، دابا غادي نسلقو دوك الكوكياجات، نلوحوهم جوج دقائق في الماء. صافي نبداو نعمروهم ان شاء الله. صافي حتى هي صافي نشفات وجدات، صافي نطفو عليها تنخلطوها مع شويه البيشاميل من بعد صافي ونعمرو بها. المهم هنا غنصاوبو البيشاميل، درنا معلقه الزبده، معلقه الزبده، معلقه ديال الدقيق ونص، وجوج كيسان تاع الحليب ولا كاس. المهم صافي حنا نديروها قاصحه شويه، غنديروها قاصحه شويه، وشويه البزار وشويه الملح ونكوزه الكوزة تاع الاخر عاد نديرها باش يبقى المذاق ديالها مجهول.
صافي لما كنتوا تجمعوا ديك الساعه طلاقه ان شاء الله. صافي دابا المطاط درنا فيه شويه الملح نديرهم حتى يتسلقوا، ماشي يتسلقوا نخلوهم يطيبوا، غير لوحوهم ونهزوهم ونهزوهم نلوحوهم على الجهد ديال لوحوهم الحلوه باش يتحلوا لينا هكا راه يكونوا صافي. نديرو الخبز بارد باش نوقفوا لهم الطياب ديالو. راهي راهي نجيب سلافة كبيرة فيها الماء بارد باش نحطهم فيها. نشوف صافي تحلو ياك لا واحد شوية صافي. صافي دابا غنطفيوليهم غير الجهد اللي يقدروا يتحلوا باش نعمروهم ياك. شحال جوج دقائق هكاك؟ جوج دقائق ثلاثة دقائق صافي نهزوهم نديروهم في ما بارد هاو باش نوقفوا لهم الكاسميسة ديالهم باش يبقاوش يطيبوا ومن بعد نصفيهم. صافي هما حنا صفيناهم هانتبقى هكدا باش نقدروا نخشيو فيهم كتحلو شويه شتي خاصهم يطيبو حيت الا ما درناش فيهم بحال هكا يتهرسو يتهرسو لينا. صافي بحال هكا باش نخلطو مع الكسه. صافي هي واجده دابا غنديرو فيها شويه الكوزه جاتك الريحه داك التوخينا ليلى متخافيش غنخلطوها باقي مع الكسه دابا نخلطو حتى مع البشاميل جبتي ليا الجوع من دابا ليلى اختي ياك مازال ما شربتش قهوه فيا الجوع. اللي كتوحم تسمح لينا اييه هذاك الشيء اللي كاين والله. فرماج اللي كاين اللي عندكم ديروه ماشي مشكل. المشوط الزبنة صافي ايوا هكا صافي غادي نعمل. اللي ما عندوش يقدر يدير حتى هذاك المثلث ياك حتى هو كيجي زوين حتى هو كيجي زوين وكيجمع مع السخونية راه يطلق في سميتو. دابا غنديرو شوية صوص طوماط لتحت درتي هذاك حمرا ليلى كتبان حمر في حمر ما تيبانش بس نبدل شي دابا تيبان صافي غنشدو المعلقه باش نعمرو دوك لي كوكياج معلقه صغيره نشدو هذاك الكوكياج نعمروها سي فرماج كيتجبد ياك ماشي خصو يبرد شويه خصو يبقى نخليوه يبرد شويه لا واخا بدر نعمروها نيس باش يلاه يتحلوا مزيان ويطيبوا. ممكن ناخذ هي بدات ناخذ كوكياج غير كنعمروهم نعمرو نحاولوا ما نهرسوهمش بحال هكا هادو شتي هما عامرين نستوهم في هذا عاودي شي وحده اخرى تنعمرو الطبسيط كاين عمارات بزاف تما كل مره ان شاء الله نديرو عماره كاين ديال السلك والفرماج كاين بالشامبينيون عندي ديال الجبن بالشامبينيون كروفيت حتى الله ما يدار اللي عنده الحوت وحنا درنا كفته هذا كيبغيوها الدراري بزاف فكره وخاصة الصبر ايوا الواحد خصو يكون باش يدير حاجه خصو يكون كيبغيها ومن بعد غادي نديرو ان شاء الله دوك
لي بات لي سريعين بحال لي خدامه ولا هذا ما عندهاش الوقت كيطيبوا في الحين ربع ساعه انت حاطه لو بلا ها هو دابا عمرات هذا دابا صافي لا حتى هو صافي من بعد ملي غنديروا عليه هذيك ديك الساعه هنا نعمر الاخر ديك الساعه داروا لنا جوج ديال لي بلا تاهو ولا كان شي واحد يعاونك راه دغيا دغيا تكملي طالعه الحاله ياه لاصوص اللي بقات لينا غندير نغطيوها بيها نحاول نقسموها على جوج لاصوص طوماط كنغطيوها كنغطيوهم بها وهذه البيشاميل اللي بقات زدنا عليها شويه لا كريم باش نديرها حتى هي من الفوق حيت جمدات نحاول ندير غير شويه هادي تقدر تصاوب وتكونجلا تعمر يوم وتكونجلا بالحق وديري هكا وصافي وتغطيها وديريها في الكونجيلاتور تبغي تجيب ديها ديريكت تبغي طيبيهم وديري فوق منها لاصوص ديري فوق منها هادو باش ما تصرفهمش تنفخ غير تعمر يوم وتخليهم يتعمروا ويتكونجلا صافي هكا نغطيو شويه الفرماج باش يتحمروا من الفوق صافي كنديروا الفران نديروا الفران يطيبوا ونجربوا بشي حاجه بين طابو صافي بحال لي بات الكوكياجات اللي درنا رافقهم بهاد الشلاضه طاطا الطاطا والبربور والبصله وشويه القزبر والمعدنوس نديرهم لي زيبيس نديرو شويه الملح باش تخليوها تشرب هذا غير اقتراح وصافي حيت كلشي كيعرف يدير شلاضه تبارك الله كلشي شويه البزار شويه الخل اللي كيعجبو الخل يديرو ما كيعجبوش شويه الزيت العاديه صافي نحطو الصوره ونديرها في الطبيصلات هاو ما خرجوا عاش ليه حتى هي صافي دابا نكبو شويه يلا حطي لنا شويه ليلى نحاول نهزو بلا ما نخسرهم كيجيو شي وكيجيو فاكهه وغدياتهم كل وحده بوحدها ندير لهم شويه فرماج دابا غادي نمشيو للفرماج بارميزون هكا بالصحة والراحة bird on a tree I'm just sitting